أنا مش كافر بس الجوع كافر، أنا مش كافر بس المرض كافر، أنا مش كافر بس الفقر كافر والذل كافر، أنا مش كافر لكن شو بعمل لك إذا اجتمعوا في كل الأشياء كافرين. أنا مش كافر بس الجوع. مرحبا يا زلمة، ما انهفك تضرب بالشكل. شو بدك؟ حبيت بنزين ولو؟ بنزين؟ ايه. ليش بأي كزية فيه؟ شو شايف لي راكب سيارة ولا عارف؟ بس قالوا لي بكزية عداد ونصفي. يا زلمة بحياة الله حل عني، هاي الكزية 3 أيام وأنا نايم فيها. شو كنت عم تعبي بنزين ولا مزوت؟ كنت عم انتحر وأنا عم بحاول أعبي مزوت. سيدي بتهون. يلا فقيس عني شوي لأنه في عندي شغلة بالشغلة، بس ليك الجاط هذاك ليش وراك؟ شو بعرفني هلا؟ يلا فقيس فقيس. على الفيس يعني نت؟ قطعة الكهرباء. وعندي كمان يا زلمة حبيبني تتكر شيلوا. يا زلمة. شو باكلوا؟ اسمع. شو عم تسمع؟ شو بك؟ زمرد؟ ايه. بس الجوع أنا مش كافر، بس المرض كافر، أنا مش كافر، بس الفقر كافر والذل كافر، أنا مش كافر لكن شو بعمل لك إذا اجتمعوا.